السلام البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير على خير، اموركم مزيانه؟ نتمنى يا ربي خواتاتي يكونوا ديما 5 اليوم نهار جديد، فيديو ديالنا اليوم يا الخواتات يا العزازات يا الغاليات على القلب. فيديو يعني مفيد ومشوف تعويناتكم يا البنات. يعني انا شفت فدخلت ندير فيديو صراحه. بانت لي واحد الاخت ما كنعرفهاش، ما سبقليش شفت قناتها حتى شفت داك الفيديو ديالها كتقول فيه بانها مهم دابزات مع ناسها ولا ما عرفتش. المهم ما غاديش ندخلوا حنايا في التفاصيل سوقها هذاك. المهم انا اللي تر الانتباه ديالي في هذاك الفيديو هو ان هذيك الاخت، هذيك صاحبه القناه، كتقول اللي كتعرف شي دار ديال الكرا اولا اللي باغا تشري صالون اولا صالامونجي اولا بيت النعاس تعيط ليا في هاد النمره وعاونوني يا خواتاتي. هذه يا البنات هي اللي كنت كنهضر لكم عليها، هذه يا الخواتات هي اللي كنت كنهضر لكم عليها وديما غادي نبقى نهضر لكم عليها. حبيباتي ديما غادي نبقى نهضر لكم عليها، وراه ربما تكونوا حتى نتوما شفتوا هذاك الفيديو. مهم هذاك الفيديو صاحبه القناه يقدر يكون عندها شي 140 كا، لا 140، 140 كا، يعني 140 الف مشترك. مهم ما كيهمنا لا شحال عندها ولا شنو سميتها ولا. العبره في داك محتوى داك الفيديو، داك محتوى الفيديو يا البنات اللي كتقول فيه هذيك الاخت، والله تنسات لي سميتها يا البنات. مهم المحتوى ديال الفيديو اللي كتهضر فيه هذاك الاخت هو اللي كتقول فيه بغيت نبيع الصالون ديالي، بغيت نبيع اللي باغا تعرف صالوني يعني تدخل تشوفه من قبل، يعني اللي باغا يعني صالامونجي ديالي تدخل تشوفها في فيديوهات ديالي من قبل. المهم اللي بغى شي حاجه ما عدا قلت ما عدا الثلاجه، اللي بغى شي حاجه يدخل يشوفها ومرحبا و100 الف مرحبا. على هادشي يا البنات كنهضروا ديما وكنعاودوا ديما. شوفوا يا خواتاتي، انا ما سوقيش في هذيك السيده، الله يدير ليها شي تاويد الخير مسكينه، ولكن انا كناخذ لكم المغزى ديال هذاك الفيديو. هذاك الفيديو هو ان هذيك السيده وقعت في ازمات الحياه ما نقدوش نعرفوا. اليوم احنا مزيانين، غدا كيفاش غادي نكونوا الله اعلم. هذا داكشي كيتكنى في علم الغيب. اذا شنو وجدت انا، شنو انا درت؟ المهم داك الاخت يعني كانت هانيه كدير فيديوهاتها كلشي امورها مريكله، فاذا بها مهم وقعوا شي مشاكل الله اعلم، فاذا بها خرجات من الدار. اذا خرجتي من داك الدار، اذا ماشي دارك، لو كان دارك ما غاديش تخرجي منها. المهم هذيك السيده الله يدير ليها مسكينه تاوي ديال الخير، ولكن حطوا نفوسكم يا البنات في الموقف ديال هذيك السيده. لو ان شي نهار خرجتوا هكا من الدار اللي نتوما فيها، بطبيعه الحال ما غاديش تكونوا داركم، لان الا كان داركم ما غاديش تخرجوا منها. فاذا انا ماشي داري، كندير الصالون، بيت النعاس، صالامونجي، كنطيب لوليداتي، يعني غاده في واحد الطريق. فاذا بيا كنوقف، كانت شوكه واحد النهار كيوقع شي حاجه، كنت كنا انا خارجه، عاد غادي نبدا وعاد غادي نخرج وعاد غادي نقلب على الكرا، والمصيبه انها في كازا والكرا في كازا راكم عارفين الثمن طالع. يعني مهم ما نعاودش ليكم. فيا خواتاتي يا العزازات على قلبي، خذوا العبره، خذوا العبره، خصوصا الاخوات يعني اللي ماشي ديورهم. هادوك الديور اللي جالسين فيهم يا اما كيكونوا كارينهم يا اما راهنينهم، يا اما شي واحد من العائله عاطينهم الدار، يا اما وكيقول ليها انت جالسه تما، انت ديري، انت فعلي، انت صنعي. فاذا به بين ليله وضحاها كينوض شي مشكل، كيوقع شي سوء تفاهم بيناتهم، كيقولوا خويلي داري. اول كلمه كتقال خرج لي من داري. صافي قالك غلبك اللي قالك خرج لي من داري ولا عطيني رزقي، يعني عطيني فلوسي. يعني الا كنتي مسلف الفلوس من عند شي واحد او لا كنتي كريم عند شي واحد، كيقول لك اللي غلبك هو اللي كيقول لك خرج لي من داري ولا عطيني فلوسي. اذا اخواتاتي العزيزات على قلبي، في داك الوقت اش غادي تكونوا وجدتوا؟ في داك الوقت يا اخواتاتي شنو غادي تكونوا درتو؟ شنو غادي تكونوا درتو؟ شنو غادي شوفوا، ظروفي انا ماشي هي ظروفك انت يا حبيبتي، وظروفك انت ماشي هي الظروف الاخرى، الظروف الاخرى ماشي هي الظروف الاخرى، فهمتوني؟ يعني الناس ظروفهم كل واحد عالم به الله، كل واحد ظروفه كيفاش دايره، ولكن كنشاركوا
في واحد النقطه، انك يا حبيبتي الا حصلتي راه والله ما كاين اللي يفكك. ما عدا الا كنتي عندك شي بركه اولا جالسه في دارك. داري مستور تعاري. نجلس حبيبتي انا في داري وما نمشيش واخا يكون قصر. شو يكون قصر ديال شي واحد ويجي ويقول لي سلمى اجي جلسي في هذا القصر، نقول ليه لا اسمح لي وبالزربه. علاش؟ لان ماشي ديالي. غدا ولا بعد غدا انا تنتولف على داك الحياه وتنتولف على داك السيستم وتنتولف وهذا، وفجاه نجي يقول لي بنادم خرج لي من داري. شنو غادي ندير؟ غادي يكونوا كبروا الوليدات، غادي يكون يعني المسؤوليات زادت. فاش غادي ديري حبيبتي في داك الوقيته؟ فلهذا يا حبيبتي يا صاحبتي خذي العبره. راه شوفوا، راه ما كاينش الفيديوهات في اليويو يعني غير نشوفوهم فلانه شرات، فلانه تقضات، فلانه طيبات الغداء، فلانه دارت، فرتلانه دارت. راه كاينين الفيديوهات ديال الواقع ديال الحياه المعاشه. فحتى هما يا البنات دخلوا شوفوا وسمعوا باش ما تقولوش سلمى كذبات ولا سلمى كتجيب لينا شي حاجه ما كايناش، اولا سلمى كتقول لينا اقتصدوا وجمعوا الفلوس وهذا لانها بخيله. لا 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 لا, لا. ابدا ابدا. بيني وبين البخل يعني السلام عليكم السلام عليكم، الله يعاون الله يعاون. يعني انا والبخل بحال الشرق مع الغرب، ولكن انا كنبغي اموري تكون منظمه. دعيو يا البنات مع هاد الاخت، الله يدير ليها شي تاويد الخير، وان شاء الله تلقى شي دويره ديال الكرا. وراها صعيبه صراحه باش تكوني مولفه واحد الحياه وتخرجي يعني وتبداي حياه جديده وتكون قل من المستوى اللي كنتي فيه، وتبقاي تطلبي غير بيت في السطح، غير كارسونيير، غير هادي والكرا غالي. شحال ما حطيتي في الكرا راه غادي يبقى فيك، لان الكرا راه غير حيوط كيتخلصوا الحيوط ديال مول الدار. فهمتوني يا البنات؟ يعني ماشي شي حاجه كناكلوها ولا شي طوموبيله كنتبرعوا بها. الكرا راه سبحان الله كيبدا الشهر كيتقاضى الشهر. فهمتوني يا خواتاتي؟ فلهذا يا حباباتي خذوا العبره، خذوا سمعوا الاخوات، سمعوا تجارب الحياه، سمعوا الحياه كيف كدير كتقلب 360 درجه بين ليله وضحاها. يعني هاد السيده اخر فيديو دارته في دارها كتخمل كدير كتفعل، مهم كتقضي شغالها. الفيديو الاخر فيديو ديال انا بغيت واخا غير بيت في السطح، انا هادي. الله يسهل ليها. ربما هي تكون هكا يعني كتقلب على بيت في السطح اولا كارسونيير، لان داك البلاصه ما عرفتش انا، لان داك الموضوع فيه الغلا وهذا. ربما تكون جامعه شي فليسات، الله يسهل عليها. مصاب انها تكون جامعه شي فليسات باش ترد واحد الضربه من ضربات الحياه. يا البنات هذه كتكون ضربه قاصحه من ضربات الحياه. اذا نتمنوا يا ربي تكون عندها بعدا شي بركه، موفره شي حويجه. هي البنات علاش كنقول لكم وفروا واقتصدوا باش تاكيو هاد الحياه، باش تردوا هاد الضربات ديال الحياه. لان هاد السيده الا ما كانتش موفره، الا ما كانتش مقتصده، فانا ربما غير على ما فهمت انا ان الدار اللي كانت ساكنه هي فيها كانت كبيره، داكشي علاش عندها الصالون ربما كبير وهذا. فهي بغات تكري غير دويره على قدها، يعني صالونها ما غاديش يجيها ولا غادي يبقى يعني غير معرم هكا، ما غاديش يكون القياس يعني ديال الدار صغر من الدار اللي كانت ساكنه فيها. مهم الله يدير ليها شي تاويد الخير. مهم انا بغيتكم يا البنات غير تشوفوا بعويناتكم كيفاش ان الحياه تقدر تقلب على الانسان بين ليله وضحاها. قدروا الناس اليوم هانين غدا نصبحوا في المشاكل، قدروا اليوم الناس بصحيحتنا غدا نوضوا ظهرنا كيحرقنا، رجلينا شي حاجه ماشي هذيك. فالله يجازيكم بالخير يا البنات. كما راكم كتشوفوا البنات اللي كيتكشطوا ويلبسوا ويخرجوا ويتقضاو ويديروا. شوفوا يا البنات مشاكل الحياه من الواقع، من الواقع. وقولي انا غادي نحاول باش ما يطراش ليا بحال هاد الاخت. انا غادي نحاول اني ندير داري مستور تعاري نقطه ورجع سطر، داري اللي ما غادي يخرجني منها حتى شي حد. هادشي يا البنات علاش كنقول لكم اقتصدوا، علاش كنقول لكم شوفوا يا البنات اللي قدات على شي اقتصاد ديروا. قديتي يا حبيبتي على 5 دراهم ديري، قديتي على درهم ديري، قديتي على 100 درهم ديري. مهم وفري اخيتي، مهم اقتصدي يا حبيبتي. ما تبقايش غير اللي جابوا النهار يديه الليل، واللي جابوا الليل يديه النهار، والنهار يديك للنهار وتستمر الحياه، وفي اخر المطاف ما تلقاي راسك ما شريتي دارك
دارك تلقاي راسك ما يعني خبيتي لدوير الزمان، تلقاي راسك غير غدا وصافي. حبيبتي انا عندي حصالتي وكندير فيها درهم وجوج دراهم و5 دراهم، علاش لا؟ ها هي ديال حباب حتى هي غادي نديرها، وانا حره، انا فليفله حاره من القليل كندير الكثير. انا ما جيتش البارح يا البنات وقلت لكم راني شريت يعني ماريو الوليدات، راه حتى درت داري اللي ما يقد حتى شي واحد يخرجني منها بجهد الله. علاش؟ لانها داري ملكي انا الحمد لله. انا اللي ضربت فيها تماره، وانا اللي درت اللهم لك الحمد بتوفيق من الله اولا واخيرا. عاد كيبقى المجهود ديال الانسان وشنو يقدر الانسان يدير. فلهذا يا البنات يا العزازات على قلبي كنقول لكم ونعاود نقول لكم خذوا من تجارب الحياه. انا كيعجبني نشوف فيديوهات بحال هكا. علاش؟ لان فين كنشوف انا شي فيديو ديال شي اخت اللي كتقول لك انا كنت في داري ماشي في دارها، المهم كتقول لك انا كنت في الدار معززه مكرمه، هادي دابا وقع مشكل، هاني دي خرجت، هاني دي كنقلب على الكرا، هاني دي خصني واخا غير بيت في السطح، هنا. شوفوا ما نتشفاوش، وهذه راه الحياه. شوفوا حنا راه غير مسيرين ماشي مخيرين في هذه الحياه. ولكن انا يعجبني نتصنت الاخوات اللي كيوقعوا لهم هذه المشاكل في الحياه. علاش؟ باش انا يدير لي العقل. الا كنت انا كنضيع فلوسي في الشراوط، وكنت كنضيع فلوسي في الماكله في الزنقه، وكنت مسرفه، وكنت ما كنخممش الغدا، وما كنتش كنقتصد، ما كنتش كنوفر، ونبقى انا بلا دار حتى يجي النهار اللي وقع ليا كيما وقع لهاد السيده. لا حبيبتي، لا. اما اليوم غادي نبدا بدايه جديده، وغادي نشوف الناس كيفاش كيتعاملوا مع مشاكلهم، ونحاول ما امكن انا ما نطيحش في هذاك المشكل. حبيبتي خدمي على راسك وما تطيحيش في هذاك المشكل. خدمي حبيبتي على راسك وما طيحيش في هذاك المشكل. ما خدمتيش وبقيتي كتاكلي هنا وتعشي هنا وتصرفي هنا وتكشطي هنا وتلبسي جلال والقموصه والرانده وهادي، راه والله لا طفرتيه، راه غادي يكون التالي ديالك اكفس واقبح من التالي ديال هاد الناس بحال هكا. الله يدير ليهم شي تاويل الخير، والله يفك علينا ويفك عليهم ازمات الحياه يا ربي. فهمتوني يا خواتاتي؟ ونوضي حبيبتي وجمعي راسك. صراحه كنت غادي ندير لكم اليوم يعني فيديو روتين، ولكن فين شفت هاد الاخت قلت ما يمكنش ما هضرش مع الاخوات ونقول لهم شوفوا تجارب الحياه، وشوفوا الناس كيفاش كانوا عايشين وكيفاش ولاو كيعيشوا. اذا حبيبتي انا فين نشوف شي اخت كتوجد اليوم الطواجن وغدا المحمر وبعدو المجمر وما كاين غير المسكوته مسكوته تديك المسكوته، وحلوه تديك الحلوه، ودوازاتي يديك الدوازاتي، ولا نقول ستوب. هذاك راه ماشي الواقع هو اللي شفتو عند هاد الاخت اللي كانت في الدار بين ليله وضحاها جلاوها، وهي مسكينه خرجت للزنقه وكتقول يا ربي نجبر غير بيت في السطح، غير كارسونير هكا، ويكون الكرا ديالها على قد المستطاع، ونكريها وندخل ليها ونستر فيها راسي انا ووليداتي. فعلاش يا الخواتات؟ علاش كتبعوا فلانه وتخليو الصح اللي غادي ينفعكم، اللي هما وليداتكم واللي هما ديوركم واللي هما المستقبل ديالكم. شوفوا يا البنات راه والله ما ينفعكم الا هادشي اللي قلت لكم انا، وجربوا. هانتوما كتشوفوا راه شوفوا راه اليويو ما كيجيب لكمش لا في اون غوز، راه كلشي وردي والحياه ورديه. راه كيجيب حتى المشاكل الواقعيه بحال هكا. خذوا منها عبر، خذوا منها دروس في الحياه. وراه ربما هاد السيده يعني جاتها غير في الدار، غدا ولا بعد غدا غادي تكري وغادي تستمر الحياه. المهم غادي تستمر الحياه ديالها. فما بالكم يا خواتاتي يقدر يجينا في صحيحتنا، يقدر يجينا في وليداتنا، لان الحياه هذه ما تعرفي كيفاش غادي تضربك وفي اين وقيته غادي تضربك، وراها ما كملت الحد. اللي تشوفوه عندهم كموله عرفوا راه ناقصه في شي حاجه. فلهذا يا البنات جمعوا راسكم وديروا العقل. المخ والمخيخ يدار المخ والمخيخ اللي عندكم. علاش حبيبتي؟ فين نشوف انا بحال هاد الفيديوهات ونقول قالتها سلمى، وناخذ العبره اختي من هادي، وندير عليه نولي ونكون لاله العيالات. اما حبيبتي الا بقيت داياها غير في الماكله والخروج والدخول وهادي راه والله لا طفرتي، وغادي تبقي غير تبسي لها في العينين. فلهذا وعلى هذه يا البنات ولكل ما سبق ناري دايرين
بحال المحاميين، ولكل ما سبق ذكره وسالف ذكره. فانا كنقول لكم يا البنات ديروا العقل لراسكم، وكوني يا حبيبتي في الفلا حاره مع الزمان، راه الزمان صعاب والله لا نفعك شي واحد، وما نفعتي راسك براسك، راه والله لا نفعك شي واحد. تصنتي من عندي مزيان باش تربحي، والله لا نفعك شي واحد. ها اللي غادي ينفعك الا حاربتي في هذه الحياه ودرتي قبر الحياه. باللي كتب الله كنديروا قبر الحياه ديالنا، دوايرتنا داري مستور تعاري اللهم لك الحمد. كنحاربوا في هذه الحياه الا خبينا شي بركه واخا غير بدرهم. هانتوما يا البنات ياك بديتها معكم غير بشويه، غير بشويه. هانتوما الحمد لله والشكر لله، راه دابا راه غاده مع النصف تقريبا مع هنا، والحمد لله والشكر لله. فلهذا يا الخواتات ما تستهنوا بتا شي حاجه، وقولي على بركه الله غادي نبدا من اليوم ما غاديش نبقى في ديور الكرا. قولي قالتها لي سلمى، ودخلي تفرجي وشوفي، دخلي تفرجي وشوفي، دخلي تفرجي وشوفي في الاخت كيفاش كانت بدارها وكدير فيديوهاتها ونشطانه. المهم حنا ما كنعرفوش داخل كما كيقولوا البيوت اسرار وللبيوت حرمات، ولكن حنا كنشوفوا غير داكشي اللي كنشوفوه في الفيديو، كيفاش ان الانسان كيكون يعني بصحته كيوجد، كنصور، كندير الشهيوات، كندير واخا هذيك راها خدمه اسلوب حياه، ولكن راه خدمه يعني كتدخل منه مصاريف. ولكن احباباتي الا كنت انا ندير هادشي كامل وما عنديش داري، راه ما يمكنش، وراه ما يمكنش يا البنات. راه غدا ولا بعد غدا يوقع لي شي مشكل مع مول الدار، واخا نكون كاريه، او لي يوقع لي شي مشكل مع داك الانسان اللي عطاني دار نسكن فيها، فكيفاش غادي ندير راسي؟ فالله يجازيكم بالخير يا البنات، غير بشويه ونقطه بنقطه ونظموا اموركم، وما تستهنيش بتا شي حاجه. دائما تكوني قويفزه مع الحياه، دائما تكوني في الفلاح حاره مع الحياه. دائما حبيبتي غير بدرهم وبجوج دراهم ديري الحصاله. الا ما قديتيش حبيبتي على 50 درهم و20 درهم و100 درهم، ديري حبيبتي غير بدرهم ودرهم وما كتخلي الهم. يلا ويا الخوات تحركوا ديروا شي حاجه، ما تبقاوش غير في بلاصتكم سطاب. هيا هادي دارت فيديو ندخل نشوف، هيا فلانه دارت فيديو ندخل نشوف. وانت يا حبيبتي اش كديري يا حبيبتي يا صاحبتي؟ حتى يوقع الفاس في الراس وتطيحي في شي مشكله وما تلقاي راسك جامعه حتى شي بركه باش تكوني في هذه المشكله، تكوني مرا ولا لات العيالات وقد فمك قد دراعك. انا نحترم العيالات اللي يكون قد فمهم قد دراعهم طبيعه الحال قد فلوسهم، وتكون جيبي ديما امر وبسطامي ديما سخيخن. حبيبتي يكون بسطامي ديما سخون وديما عامر، يعني بالبركه اللي عطا الله. يعني ماشي كنقول لكم عامر ماشي شي امور يا اموريه، ولكن تكون فيه عندي البركه ديالي. البركه ما تخطاش. والله يجزيكم بالخير يا البنات، راني تبحبحت اليوم وديروا بهدرتي شويه، راكم غادي تنفعكم نتوما، هاد الهضره الا درتو بها. وإلا نفعتكم ما تنساونيش مشي دعيوه ديال الخير، والله يحط لينا البركه يا خواتاتي في رزقنا ويرد علينا وعليكم الجايه يا البنات. الله ينجينا من الضرقات، يعني اي حاجه من المدرقات من المدرقات كما كيقولوا، الله ينجينا ويعافينا منها يا ربي. فقولوا امين يا رب العالمين. احبكم في الله ولا اله الا الله. تهلاو ليا في ريوسكم ديما. الحداقه والنشاط الاقتصاد هو اسلوب الحياه. خليت لكم الراحه، والى فيديو جاي باذن الرحمن. تحياتي، بسلامه، باي باي، تهلاو.